هزول مرحبا يسون مرحبا سون كذا يتفرجن توركا على فيديو يجي ونديني غياسي من ون على شين كولا كويزين الساقي اكون وي غتفهم وتحوسم يدي على الخيا الساقي او ندخم لا فيديو سي الصباح امي تمديد ام كتعدى نهاري ذي خيا ماتشي ذي كوزيت. كما العادة قبل ما نبدا لا فيديو نبدا بالصلاة والسلام على خير خلق الله، على افضل واشرف المرسلين، ونقول لكم مرحبا بكم في القناة، مرحبا باللي تفرجوا دوك عليا، ونقول لكم مرحبا بكم القناة، قناتكم قناة كولا كويزين ديما تجيب لكم غير الجديد. لكن يحقد كان اريد داث بغسيسين دونك كسعد سنث وفي غرطات، ومن بعد نفطر ومن بعد نسقرياس فنجان القهوة كوم كولا تحميد الشكوية الشكوية وياش دونك وفيغ شوية اللوز اكومباني اللوز وندينا يوث البنة. واو. هنايا كيف فطرنا ومن بعد طيبت زوج كيسان قهوة. كولا تحبوا بالشيكولا بصح الشيكولا ما كاش، اكومبانيتها مع شوية لوز من البنة تاعها واو. هنايا كيما راكم تشوفوا راجلي نقى كامل البلاصة هذه، البلاصة اللي يرقدوا فيها المعيز والخرفان، ومن بعد الفضلات تاعهم حطيناها في الشكاره خاطرش نستحقوهم في الجردة تاعنا. من ستافا يكبيا ومن بعد نغايد الماء ويضم زندوك والكازيو ومن بعد يريك الغفارني ذا خيط الشكارين وكني اثن نستخدم ذي خيا ذوك جردة ما تحضر انزو. كما قلت لكم حطينا كامل الفضلات تاع هذوك الخرفان والمعيز داخل الشكاره. شو كما كنت تشوفوا في الصورة، دونك نحطو في الحوش ولا في الجاردان تاعي، خاطرش كي نغرس فيه نلقى البلاصة واجدة. اما كتوايم داكيا اوليو ثنار ذا غوذو ثنار ذا اركازي ويخمم. دونك ميديا ضم اثيار ايخيا ايوا كني ما تحضر انزو ادنا فهم كان يوجد انزو ديريكتومون بيا ما نبوي الزفاي. كي كملنا مع الخرفان هذوك دورت الكاميرا للدجاج تاعنا باش نخليكم تستمتعوا وتشوفوا شحال شابين وتتفرجوا عليهم. انا خليكم مع الصوت تاعهم وان شاء الله يعجبكم الحال. ذاك ثورة من كيفاش الشغيني كل ما ينو غايد دورات لا كاميرا في زراكير باسكو تحمي راح تفيلمي ما تشري كرا خاطر انت صري غير مشى نتفهم كي تعجبني ما تسوغون ما تمشيون. دونك كنت جاك لا فيديو ان شاء الله لا فيديو يكون عجبن. اي ثلاثة لي جيم اي ثلاثة لي بارطاج اي ثلاثة لي كومونتير يسينا الله. كي كملت مع الدجاج ان شاء الله استمتعتوا بهم. درك نديكم تشوفوا حيوان واحد اخر، هذا الحيوان اللي عنده قيمة كبيرة عندنا في بلاد القبائل، هو اللي بنى بلاد القبائل، هو اللي بنى la Kabylie، خاطرش حمل على ظهره ال ciment، حمل على ظهره الياجور، حمل على ظهره الماء، كل حاجة ثقيلة علينا هو رفدها. هذا الحيوان لازم نديروا له قيمة كبيرة خاطرش تحمل بزاف. هذا الحيوان هو الحمار. صح كل ما نقولوا كلمة حمار نقولوا حاشاك، normalement ما نقولوا حاشاك، خاطرش هو اللي يرفد اكثر من الحيوانات الاخرين. donc لازم نديروا له قيمة ونديروا له نردو حاجة عظيمة، خاطرش كيما راكم تشوفوا بالك الديور تاع la Kabylie كامل هو surtout الديور اللي جايين في الجبال اللي ما عندهمش طريق باش يوصلوا السلعة. donc هذا الحمار لازم نديروا له قيمة ونديروا له الاعتبار باش خاطرش كل ما نشوفوه نضربوه ونحقروه، normalement خاطي، normalement هو الاول بين الحيوانات، خاطرش هو اللي تحمل كتر وكتر من الاخرين. ذاكي ثورة وغير دار ارسا نسميس ارحسننا، خاطر اغيو ياكيا يسايا طاس القيمة، اطاس إيقابة مسكين، اطاس خامن يقفنا، اطاس قشرفان قوي يعدى، اطاس يدي بوبا فاروريس، يبوب دمان، يبوب السيمان، يبوب تصاغور، يبوب كل شيء نوك الزين فلنا نتسيبو بيثيد. donc pourquoi ميد ندير ادنيني اغيو نغزيلة ادنيني حاشاك، non اي غير حاشاك. نتا يقرفذن كل شيء فاروريس، نتا مزايف الحاجة اوي داغيو من وين الحاجة الزين اي غير خضر مدار غيويني. donc اغيو ياكي سايا طاس القيمة، يسايا طاس يخدم اطاس فلنا. donc ثورة إذ لوان أثناء القيمة غيوي أما كتوين إي خامنا كيك presque أذينيغ إبوبا فاروريس السلعة إسويسي فنان. donc ياق أثناء القيمة ثمقرات إوغيول. ذاكي ثورة يكفى نهار. donc دماغ درت سيغسا أول شي اللي تيوزاط. وكني استنفك القوت ودنايا سخمنا ذاكيا اثن كوماسا التعمير غا شي وثسيغسا ونروح اتويم امكاس تفكا اول شي اثيوزا. هنايا حكمت ماكلة تاع الدجاج، ومن بعد شمختو بالماء، من بعد رحت مديت لهم هذه الماكلة باش نطلعوا لدارنا ونوليو خاطرش طاح الليل. donc لازم خاطر هذه البلاصة اللي ديتكم ليها ما رانيش ساكنين فيها، نجوب ليها برك باش نخدموا شغل فيها، ومن بعد ولينا لدارنا كي طاح الليل. وصلنا la fin تاع la vidéo. ان شاء الله la vidéo تاع اليوم عجبتكم، ان شاء الله حوستوا bien معايا، ديتكم معايا ملي طلع نهار حتى طاح الليل. Donc درك نخليكم ونقول لكم ما تنسونيش ب les j'aime، ما تنسونيش ب les commentaires، ما تنسونيش ب les partages. وانا نقول لكم خليتكم في امان الله، الى اللقاء في فيديو اخر ان شاء الله. ذاكي ثرا بعد la fin la vidéo ما كتويم c'est pour كون الصباح انا ميدي غيطيام. Donc وندينيغ ان شاء الله la vidéo بوساكي تعجبكم، ان شاء الله تحوسن بيا يديا او ندينيغ ايه تثاس les j'aime، ايه تثاس les partages، ايه تثاس les commentaires. جاكم ديال هنا الخير على فيديو ديالتون ان شاء الله.